السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم طلاب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا عبد الله قيس، طالب طب مرحلة ثالثة. هسه راح اشرح لكم ال heart sound، محاضرة ال heart sound. اعوفها بالاخير نرجع لها. انه احنا نعرف انه القلب، اصوات القلب. القلب منين يتكون؟ من اربعة four chambers، اربع ردهات او حجرات، اللي هو right atrium و left atrium و right ventricle و left ventricle. زين، right atrium و left atrium و left ventricle و right ventricle، يعني بطينين واذينين. okay، زين، بين ال left atrium وال left ventricle ايش عندي؟ mitral valve. بين ال right atrium وال right ventricle ايش عندي؟ tricuspid valve. زين، صمام tricuspid. زين، عندي pulmonary valve متخصص انه لل pulmonary artery، وعندي aortic valve متخصص للايورتا. زين، ال aorta، aortic valve. وايضا هسه راح ناخذ mitral stenosis، mitral regurgitation، هسه راح نسولف شنو. زين، سويت لهم ملخصان وعرفنا انه هذا ال SA nodes وهذا ال AV node وال bundle branch وهاي Purkinje fibers، هذا نعرفناه، نعرف شنو. زين، aortic valve، احنا نعرف انه الدم منين يجيني. تعالوا هاي بالرقم 1، يعني شنو قصده؟ عندي من mitral valve راح ينفتح هنا، راح يجيني الدم من ال left atrium الى ال left ventricle. زين، هذا الدم مؤكسج لو غير مؤكسج؟ سؤال. طبعا يكون هذا الدم بيه اكسجين، ليش؟ لان جاي عن طريق ال pulmonary vein، وهذا ال pulmonary vein منين جايني؟ جايني من الرئتين. من الرئتين جاي pulmonary vein بنسبة عالية من الاكسجين، راح يصب وين؟ تقريبا هنا اثنين، هنا هذين اثنين راح يصب من وين؟ بال left atrium، من خلالها راح يفوت خلال راح يعبرن mitral valve، طبا وين؟ بال left ventricle. لما يصير عندي تقلص بال left ventricles، لما يتقلص ال left ventricle عندي ال mitral valve و tricuspid valve. عندما ال ventricle يتقلص، mitral valve و tricuspid valve راح ينسدن هذين الصمامين، راح ينفتحن اياهن aortic valve وال pulmonary valve، ندري بيها. زين، الدم الجاي من ال left atrium لل left ventricle، لما يصير بتقلص ال left ventricle، الدم راح يعبر بال aortic valve، بال aortic، عبر ال aortic valve ويمشي بالايورتا ويروح يغذي جميع انحاء الجسم، يروح لي بال systemic circulation. وهذا الدم يكون oxygen rich blood to the body. زين، يروح يغذي لي الانسجه. زين، عندي هذا بالرقم 1. الرقم 2 pulmonary valve. شنو pulmonary valve؟ هذا موجود صمام موجود وين؟ على ال pulmonary artery. ايضا قلنا الدم اللي يجيني من جميع انحاء الجسم عبر الاورده، بالاخير اللي يجيني من الراس من الاعلى بال superior vena cava يصب، ومن الاسفل بال inferior vena cava، وهذين الاثنين وين يصبن؟ superior و inferior vena cava يصبن بال right atrium. الدم يكون غير مؤكسج، يعني جاي من انحاء الجسم الى القلب يرد، هذا الدم يكون غير مؤكسج، ما بيه اكسجين. وين راح يجي؟ صب ال right atrium عبر ال tricuspid valve، عبرهن، وراح يجي لل right ventricle. صار هنا تقلص بال ventricles، ال right ventricle تقلص، ايش راح ينسد عندي؟ ينسد عندي ال tricuspid valve راح ينسد، راح ينفتح عندي شنو؟ ال pulmonary valve. انفتح ال pulmonary valve، الدم الغير مؤكسج راح ينطلق وين؟ بال pulmonary artery. وين يروح بال pulmonary artery؟ يروح الى الرئتين. الدم يكون مؤكسج لو غير مؤكسج؟ يكون غير مؤكسج، راح يروح للرئتين حتى يصير بيه اكسجين ويرد عن طريق ال pulmonary vein. انا اعرف شنو ال circulation. okay، زين، عندنا بيه هذا بعد. ننتقل ال slide اللي وراه. Fills in diastole. اذا القلب صار بيه diastole، يعني relaxations، ارتخن عندي البطين، هذا البطينين ال right وال left ventricle ارتخن، ايش راح ينفتح عندي؟ ينفتحن عندي ال mitral وال tricuspid valve حتى البطينين يقومون يملن بالدم. تقريبا هو يملي 130 مل. اتذكر بالفسلجة مال cardiovascular system، هو يمتلي البطين 130 مل، وفقط 75 يمكن هيك الى 90 اتذكر او هيك شيء. هذني راح يطلعن، راح تبقى نسبة تقريبا 50 مل بالبطينين. ليش حتى هذني يبقى؟ حتى القلب خاف ان يتقلص، المهم هو راح يتقلص حتى يضخ الدم، حتى ما يظل متقلص، مستمر بالتقلص، او يلقى مثلا السائل او شيء حتى يرد الوضع الطبيعي، حتى يملي من جديد. زين، بحالة ال diastole، اذا القلب كان بيه diastole مرتخي، البطينين مرتخيات، هنا مباشرة الصمامات راح ينسدن ياهن، ال aortic وال pulmonary valve، هذين مسدودات. حتى شنو؟ حتى الصمامات ال mitral، هذا ال mitral وال tricuspid valve راح ينفتحن، راح يقوم يملي البطين. يعني انه قاعد املي بيه، ما يروح قبل هذين مفتحات ويمشي الدم، لا، خليه يقبط مثلا 130 مل قبط. لما يجي يصير بحالة systolic، هنا ايش راح يصير عندي بال systole؟ بال systole مباشرة هذني ينسدن، ال mitral وال tricuspid valve ينسدن وينفتحن ال aortic valve وال pulmonary valve راح ينفتحن حتى الدم يمشي، okay، يروح لجميع انحاء الجسم ويروح ايضا عن طريق ال pulmonary artery الى الرئتين. هاي بال systolic ذيك. اما بال diastole يكون مسددات ال aortic وال pulmonary، مفتحات يعني mitral و tricuspid. ليش؟ لان diastole بطينين جاي يملن بالدم، يمتلن، okay. pumps the blood in systole، يعني بال systole انه راح يتقلص البطينين. هنا أنا عندي، شوف، بال systole ال mitral وال tricuspid valve مسدودات، هذني مسدودات راح يغلقن. صار عندي تقلص بالبطينين، يعني بطينات، هذين البطينين تقلصا، ال right وال left ventricle تقلصا. نتيجة التقلص هذا ايش راح يفتحن عندي؟ راح يفتحن عندي ال aortic valve وال pulmonary valve. زين، فتحن ال aortic valve وال pulmonary valve، الدم راح ينطلق بال pulmonary artery وال aortic artery الى جميع انحاء الجسم، وايضا عن طريق ال pulmonary artery يروح الى الرئتين. هاي بحاله شنو؟ ال systole. اذا بحاله ال systole شنو مفتحات؟ aortic وال pulmonary valve. حالة ال diastole شنو مفتحات بال diastole؟ يعني بطينين راح يتخن، يريد ان يملن، راح ينفتح طبعا عندي ال mitral وال tricuspid valve حالة ال diastole. تعالوا، هذا شنو هاي؟ يعني معناتها شوف بال diastole، ملخص هذا مسوي له بال diastole مسار. شنو مسار؟ يعني مسار معناتها MSAR. شنو MS؟ شنو AR؟ شوف، احنا مو قلنا diastole؟ ايش راح يصير عندي؟ MS يعني يصير عندي mitral stenosis، و AR aortic regurgitation. يعني راح يصير عندي تضيق بال mitral stenosis. لما يصير عندي تضيق يعني الدم ما راح يمشي بشكل طبيعي ويروح يملئ البطينين، تضيق. ويصير عندي aortic regurgitation، يعني الدم يقوم يرجع من خلال الايورتا الى البطين. يعني مو هو الدم احنا طبيعي انه لما يتقلص البطين الايسر راح يضخ الدم وين؟ بال aorta، وال aortic valve راح ينفتح. زين، هنا ال aortic valve ما مسدود بشكل زين، الدم راح يقوم يرجع من الايورتا عبر ال aortic valve يرد للبطين، هاي يصحوا ال aortic regurgitation. زين، mitral stenosis انه الدم موجود وين؟ بال mitral. ما ال mitral stenosis، هذا ال valve راح يصير به تضيق، يعني ما راح يعبر الدم من ال atrium، من ال left atrium الى ال right ventricles. هذا مو ال mitral موجود بالجهه اليسرى وال left atrium بدم مؤكسج، هذا الدم اللي يجيني من ال atrium الى ال ventricle راح يقل وصوله. زين، يقل وصول الدم من ال atrium، من ال left atrium الى ال left ventricle. ليش؟ mitral stenosis. هذا بال diastole هذا اني. زين، هسه عرفنا هنا ماخذ لي بس ال MS، يعني ال mitral stenosis من ضمن المسار بال diastole. زين، ندور على AR. وين هال AR؟ هاي ال AR. شوف، بال diastole AR عندي، يعني شنو AR؟ Aortic regurgitation. وين الصمام هذا؟ عندي هذا الشكل الطبيعي بال diastole، انه القلب البطينين مرتخيات والصمامات مفتحه، قاعد يملن البطينات، قاعد املي. زين، وبشكل طبيعي عندي مسدود شنو؟ ال aortic valve وال pulmonary valve. بهاي الحالة لا، انه عندي خلل صار بال diastole، يعني من ضمن هاي كتبت لكم مسار، يعني AR، aortic regurgitation، انه هذين الفتحات وقاعد يمشي الدم بشكل طبيعي، لكن عندي ال aortic valve ما مسدود، فراح يصير عندي aortic regurgitation. بهاي الحاله انه الدم يقوم يرجع من الايورتا يصب وين؟ بال ventricle، بال left ventricle، okay. هاي الحاله ال aortic regurgitation. تعالوا خلينا ناخذ ال systole. هسه كملنا ال diastole. احنا مسار MS وعرفنا شنو MS، تضيق وين؟ بال mitral valve. AR عندي شنو؟ aortic regurgitation. شنو aortic regurgitation؟ يعني الدم يقوم يرجع منين؟ بحالة ال diastole يرجع من ال aortic artery الى ال left ventricle مثل هذا. زين، تعالوا لل systole. ال systole شنو؟ ال systole انا مسوي له ملخص. ال systole هو وين ملخصه؟ هو اسمر. اسمر، شنو اسمر؟ يعني احفظ اسمر، systole، diastole، مسار، هيك احفظ. هسه نجي على ال systole. systole مو اسمر؟ يعني AS MR. شنو MR؟ شنو AS؟ شوف، معناتها aortic stenosis، عند تضيق بالصمام، aortic valve صار تضيق، و mitral regurgitation، يعني الدم قاعد يرجع خلال ال mitral valve يرد للاذين. يمكن خلينا نشوف الصور ونوضح. هسه عندي AS، هذا ال AS اللي هو شنو؟ aortic stenosis، تضيق وين؟ بالايورتا. هالشيء الطبيعي انه بال systole، احنا نعرف ال systole شنو؟ البطينين متقلصات، الدم راح ينطلق خلال الايورتا وخلال ال pulmonary artery، يعني الصمامات مفتوحه، ال aortic valve وال pulmonary valve، لكن مسدده عندي شنو؟ ال mitral valve وال tricuspid valve مسدده عندي. زين، هذا الشكل الطبيعي، هذا طبيعي. نجي للشيء مو طبيعي، انه صار عندي aortic stenosis، انه هاي مسدده الطبيعيه وهذين مفتحات، بس عندي بالايورتا راح يصير عندي خلل، ايورتا راح يصير بيها stenosis، تضيق، يعني الدم يمشي بشكل قليل الى جميع انحاء الجسم. شوف، هاي الدم هنا عنده هواي، راح يصير هاي النقاط. شنو النقاط هاي؟ يعني الدم عنده تضيق بهذا الصمام aortic valve. لما يتقلص البطين الايسر، واحنا طبيعي انه يتقلص البطين الايسر، راح يضخ الدم الموجود تقريبا 70%، نفرض من 70 ملي لتر الى جميع انحاء الجسم انضخم. صار عندي تضيق، خلل صار aortic stenosis، الدم راح يقل، يعني كان هو 70، جزء هسه يمشي ل 30، 40 من اصل 70، يعني هذا شيء مو طبيعي. فالتضيق عندي صار وين؟ بال systole، يعني بحالة تقلص البطينين وصار عندي تضيق بالصمام ال aortic valve. هذا اول واحد AS، اسمر، من ضمن الاسمر. زين، MR شنو؟ هسه ناخذه. هذا ال MR، mitral regurgitation. هاي regurgitation، ارتجاع الدم. الطبيعي بال systole، يعني البطينين يريدن يتقلصن، راح ينفتحن عندي ال aortic valve وال pulmonary valve، راح ينسدن عندي ال mitral valve وال tricuspid valve. هذا الطبيعي بال systole. صار عندي خلل بال systole، ونعرف الخلل الموجود بال systole اثنين، هو اسمر، كلمة ملخصة اسمر، يعني AS aortic stenosis و mitral و MR mitral regurgitation. هسه شرحنا احنا تونا ال aortic stenosis، راح ناخذ ال mitral regurgitation. شنو mitral regurgitation؟ احنا مو قلنا الطبيعي انه ال mitral valve مسدود بحالة ال systole؟ هنا راح يصير عندي mitral regurgitation. هذين فتحات منتهين من هذين مفتحات، ما نسولف عنها. عندنا mitral regurgitation. حالة ال systole mitral regurgitation، مسدود هو. هنا لا، راح ينفتح شوية، الدم راح يرجع من البطين الى الاذين. هذا البطين الايسر راح يرجع الى الاذين الايسر الدم، شوف، يعني mitral regurgitation حالة. زين، هاي وين حالة تصير ال mitral regurgitation؟ بال systole. M R S، مر، okay. زين، هسه كملنا هاي مال اسمر ومال مسار، شرحناها اثنينهم. تعالوا خلينا ناخذ الاصوات اللي هو ال S 1، S 2، sound رقم 1، sound 2، sound 3. هذين الاصوات نسمعهم بالقلب. closure of mitral and tricuspid valve. اذا ال S 1، الصوت الاول اللي راح اسمعه، انه نتيجه انسداد ال mitral وال tricuspid valve، اللي راح ينغلقن الصمامات ال atrioventricular valve يصيحونهن، اللي بين من؟ بين ال atrium، right و left atrium، وبين ال right و left ventricles. لما ينسدن هذا راح يطلع لي اول صوت اللي هو ال S 1، اللي هن ذني mitral valve وال tricuspid valve، okay، ينسد. ف اذا لقينا S 1 صوته عالي شويه او لقيناه ناصي، شنو السبب؟ تعالوا خلينا ناخذه. عندي stiffness، mitral stenosis. شنو mitral stenosis؟ مسار، هاي بال diastole. MS، mitral stenosis، وين يصير؟ MSAR، مسار. زين، اذا هاي بحالة ال diastole مسار. زين، position tachycardia، هذا الشخص عنده tachycardia، زيادة بضربات القلب، هاي بال S 1 مرتفع. زين، S 1 لقيناه قليل، معناته proper closure، واللي هو MR، مس R S، مر، mitral regurgitation. عند هذا الشخص ارتجاع. بحالة من هاي اسمر؟ بحالة ال systole. بحالة ال systole انه ال S 1 عنده قليل، صوت ال S 1 قليل، والسبب في ذلك انه عنده mitral regurgitation، ارتجاع الدم من البطين الايسر الى الاذين الايسر بال systole. ولكن عندي مفتحه ياهن ال aortic وال pulmonary valve، مفتح هذا جوانه، عندي انه ما يتقلص البطينين ينتقل الدم، بس راح يصير عندي ارتجاع هذا من البطين الى الاذين الايسر. زين، فلذلك راح اسمع ال S 1 قليل. فانت شو تسوي؟ احفظهن: S 1 عالي stiffness MS، position tachycardia، S 1 قليل proper closure MR، H MS MR. هذا فرق بيناتهم، وعندي بس tachycardia نضيفها. تعالوا لل S 1. S 1 شنو؟ ال S 1 هو انسداد وين؟ بال aortic وال pulmonary valve. يعني انسدن عندي صمامات مال الشريان الاورطي، الشريان الابهر والشريان الرئوي، ال pulmonary artery. زين، انسدن الصمامات مالات ال valve ات. بيا حالة ينسدن؟ بحالة ال diastole. زين، حالة ال diastole قلنا انه ال aortic valve، ال aortic وال pulmonary يسدن، لكن يفتحن عندي ال mitral وال tricuspid، اللي هن هذني يكونن بين الاذينين والبطينين. فبالتالي حتى املي البطينين بالدم، حتى البطينين يمتلئن، يعني يصير بين تقريبا هو يمتلئ هو ب 130 مل. زين، فشو يقول هنا؟ closing pressure in aorta and pulmonary arteries، راح ينسدن هذني الصمامات. راح مثلا القى عندي الصوت ال S 1، S 2 عالي وال S 1، S 2 قليل. S 2 عالي شنو سببه؟ systemic hypertension و pulmonary hypertension. احنا مو هو اسمه aortic و pulmonary valve، وهنا راح ينسدن خاص بين، ف systemic aortic، يعني معناته ال systemic هو ال aortic. ليش؟ لان الشريان الابهر، الايورتا، راح ينقل لي الى جميع انحاء الجسم، جميع ال system ات يغذيهن شريان، والشريان يكون دمه مؤكسج، جميع الاعضاء تريد دم مؤكسج. زين، pulmonary hypertension هو pulmonary valve خاص به، فيصير عندي ضغط عالي بال pulmonary. artery، okay. فانسد عندي ال pulmonary valve، نتيجة شنو؟ ال pulmonary hypertension، صار عندي الصوت ال S2 عالي. زين، S2 قليل، ASPS. شنو ASPS؟ Aortic stenosis، pulmonary stenosis، يعني تضيق بالحالتين. يعني الايورتا لما يتقلص بحالة ال systole، احنا مو قلنا AS يعني aortic stenosis، تضيق بالايورتا، الدم ما راح ينضخ من البطين الايسر الى جميع انحاء الجسم، ينضخ بس بنسبة قليلة. احنا قلنا هو 130، البطين يمتلي 130، راح اضغط 70، صار عندي aortic stenosis. ايش قد راح يمشي من ال 70؟ يعني تضيق، يعني مو طبيعية، هاي شيء مو طبيعي. جزء يمشي 30، جزء 40، حسب، افترض 30 او 40. يعني صار عندي تضيق والدم راح يكون قليل اللي راح يصل للانسجه بال systemic circulation. زين، pulmonary stenosis، عندي الدم صار عندي تضيق بال pulmonary valve، فالدم يجي من البطين الايمن الى الرئتين راح يكون قليل، okay. فلذاك S2 يكون صوتها ناصي او قليل، S1 هنا عالي بحالتين، S2 قليل بحالتين. زين، هاي aortic stenosis. شوف انه الدم يجي من البطين الايسر يريد يمشي بال pulmonary valve، نسبته قليله، تكون نسبته قليله. بال aortic stenosis الدم يكون نسبته قليل. Pulmonary stenosis انه تضيق بال pulmonary valve، هذا ال pulmonary valve يصير بيه تضيق، فبالتالي الدم اللي يجي من البطين الايمن الى الشريان الرئوي ال pulmonary artery يكون قليل، والدم هو هذا دم غير مؤكسج يروح للرئتين، فالدم اللي راح يصير الرئتين يكون قليل، okay. حالة من هاي AS و PS، يعني aortic stenosis و pulmonary stenosis. حالة ال S2 وتكون قليلة، واضحة. زين، S3، شنو ال S3؟ S3 هو زيادة increase the flow of blood across mitral أو tricuspid valve، نسبة الدم اللي قاعد يتدفق عبر ال mitral valve اللي هو يكون بين الاذين الايسر والبطين الايسر، وال tricuspid valve بين الاذين الايمن والبطين الايمن، يكون نسبة التدفق عالية. فلذلك لما يجي واحط السماعة وهيك راح اسمع عند هذا الشخص نتيجة هذا التدفق، هذا اسميه S3، okay. يعني الدم اللي يجيني من ال atrium، ال left atrium الى ال left ventricle هواي، يعني كمية الدم اللي راح تجيني كلش كبيرة عالية، او اللي يجيني من ال right atrium الى ال right ventricle يكون نسبته عالي، فهذا التدفق، نتيجة هذا التدفق العالي هذا راح يطلع يسوي لي صوت اسميه S3، sound 3. S4 شنو؟ S4 هو ال atrial contractions against non-distensible ventricles، تقلص ال atrium، atrium راح يتقلص ضد ال non distensible ventricles، ال ventricles الغير مرن. زين، راح يصير عندي تقلص وين؟ هذا شنو؟ هذا صار عندي تقلص بال atrium وال ventricle ما متقلص وياه، يعني non distensible، غير مرن، okay. حالات يقول لك decreased ventricular compliance، مطاوعة مال ventricular راح تقل هنا، such as hypertensive، يعني عندي مرتفع الضغط، hypertensive heart failure، فشل بالقلب، ضغطه من مرتفع، AS aortic stenosis، ventricular ischemia، قلة تروية ال ventricular بالدم. زين، فيسوي لي atrial S4 disappears if the patient develop AF، aortic fraction out، AF ما اعرف من المختصر، ما اتذكره. زين، هذا الصوت يختفي اذا المريض صار عنده تطور بال AF. هسه تعريف ال S4 شنو؟ الصوت الرابع انه الاذين راح يتقلص، atrial contraction، ضد من؟ against non-distensible ventricle. هذا تعريف ال S4. اكو شيء يسموه له added sound، مهمات هذني، opening snap و ejection click. شنو opening snap؟ شنو ejection click؟ opening snap هي مثل فتحة الباب، opening of rigid mitral or tricuspid valve، انه راح افتح ال mitral او ال tricuspid valve، rigid صلب، زين، او الخشن او هيك شيء. هذا يطلع لي الصوت يسمونه opening snap. ejection click، mitral وال tricuspid عرفناه، هن يكون بين الاذين والبطين، يصيحوا له atrioventricular valve. بينما ejection click هو من اسمه ejection، قذف او اندفاع الدم او ضخ الدم من البطين الى الاذين. ايش راح يصير عندي؟ فتح غير طبيعي، abnormal، بال aortic وال pulmonary valve، هو يصيحوا له ejection. فشيء اكيد صار عندي مثل ال systole، يطلع لي صوت هيجي يعني بال aorta وال pulmonary valve، غير طبيعيات يعني هذني. هذا صوت اضافي هو ejection click. okay، MS، MR، mitral stenosis، mitral regurgitation، aortic stenosis وال aortic regurgitation، early diastolic murmur، early systolic murmur، AS بال early systolic murmur، MR mitral regurgitations، pansystolic murmur. ايه، شوف، احنا مو قلنا انه بال diastole وال systole، ال diastole هو مسار وال systole هو اسمر. ال diastole عندي MS، هاي MS يصير بال diastole. شوف، بال diastole صار عندي الصوت بين ال S 1 وال S 2. هنا هذا راح يطلع لي صوت يصحوا له MDM with شنو هاي؟ pulmonary stenosis، aortic، ما اعرف الملخص المن. المهم ال MS مسار، مسار وين يصير؟ MS بال diastole. AR وين؟ هال AR، هاي AR، وين صار ال AR؟ بال diastole. زين، early diastolic murmur يصيحوا له بين S 1 وال S 2. زين، تعال خلينا ناخذ هذا بالوسطى، ال MR وال AS اسمر. احنا مو قلنا اسمر اللي هو ال systole؟ اسمر معناته AS و MR يصير وين؟ بال systole. وين صارت؟ شوف، هاي بال systole وهذا بال systole، AS بال systole، MR بال systole، S هذا S وهذا مر، اسمر. MR pansystolic murmur بين S 1 وال S 2. AS early systolic murmur اللي هي صار بين ال S 1 وال S 2. زين، early تو يعني صار aortic stenosis. cardiac cycle and heart sound، هاي ما بيها شيء. هسه اهم شيء نعرف added sound، هذا انت عارف نحفظها. ejection click يصير بال systole، يعني معناته عندي abnormal بال aortic وال pulmonary valve. opening snap هاي بال mitral، فتحه ينفتح عندي ال mitral، ال rigid mitral وال tricuspid valve. S 4 اللي هو تقلص بالاذين ضد ال non-distensible ventricles. S 3 انه عندي زياده بتدفق الدم خلال ال mitral و tricuspid valve. S 1 و S 2 هذا مقارنه بيناتهم نسوي. ال S 1، ال S 2 انه ينسد عندي ال aortic وال pulmonary valve. S 1 ايش راح ينسد عندي؟ mitral و tricuspid valve. في ال S 2 عندي، اذا سمعت S 2 عالي مثلا، هذا عنده systemic hypertensive و pulmonary hypertensive. S 2 قليل، AS و PS، يعني aortic stenosis و pulmonary stenosis. لكن هناك اذا كان مرتفع ال S 1، بال S 1 اذا كان مرتفع عندي حالتين، اللي هو ال position يكون tachycardia ويكون عندي stiffness، زين، اللي هو MS، mitral stenosis. اما اذا كان نسبة ال S 1 قليل، معناته هذا عنده proper closure، يعني انسداد، MR، يعني يصير عندي mitral regurgitation. زين، وهاي مال اسمر ومسار عرفناهن. تعالوا خلينا ناخذ ال murmur. شنو ال murmur تعريفه؟ ال murmur هو صوت موسيقي، يا اما يكون شديد او قليل، more or less musical sound. راح يسبب، تسبب هذا شنو سببه؟ السبب مالته هو turbulent blood flow in heart. زين، التدفق مال الدم راح يكون turbulent بالقلب، يعني بشكل موجي او هيك شيء اظن. ال murmur are produced either by normal volume blood passing through abnormal. هاي مهمات. ال murmur شلون تنتج؟ ال murmur تنتج يا اما عندي normal blood volume، normal volume يعني نسبة حجم الدم طبيعي، لكن الخلل وين صار؟ بال valve، بالصمام. يعني عندي خلل بالصمام، يا اما خلل بالصمام يا اما خلل بالحجم مال الدم. اذا حجم الدم طبيعي يمشي خلال صمام غير طبيعي، او عندي الصمام طبيعي لكن حجم الدم مثلا عالي، increase volume of blood، لكن الصمام طبيعي. هاي ال murmur تنتج بهاي الحالتين. وشنو هو؟ هو اصوات موسيقيه يا اما شديده او ضعيفه نتيجه turbulent blood flow of بال heart، بالقلب. زين، auscultatory area of the heart valve. اذا اجي واريد احط السماعه، اريد اسمع الاصوات بال auscultatory area، mitral valve وين صاير؟ tricuspid valve، مواقعهن، اريد اسمع الصوت. اذا اريد اسمع الصوت مال mitral valve، انه احط السماعه وين؟ best heard، يعني اسمع بشكل افضل بال cardiac apex. زين، بال cardiac apex اسمع الصوت بشكل افضل، يعني تقريبا هو هذا ال cardiac apex. هسه راح ننتقل للملزم الملخص ونشوف الصورة. tricuspid valve وين اسمعه؟ Over the left half of the lower end of body of the sternum. ال body مال sternum، ال lower end بنهايته، مو هذا sternum؟ بال lower end من عنده بالجهة اليسرى، زين، بالنصف الايسر. زين، ال pulmonary valve احط السماعه وين؟ بال medial end لل second left intercostal space. نجي عندي الغضاء، شو اسمه، الاضلاع، نجي بال intercostal space الثاني والايسر بال medial end. اذا موجود على ال medial end لل second left intercostal space. اما ال aortic valve وين اسمعه؟ بال medial end لل second right intercostal space. زين، انت هسه راح تفكر انه ال aortic valve هو داير بالجهه اليسرى. زين، اذا اريد اسمعه لازم وين اخلي السماعات بالتحديد؟ لان هو عندي sternum، اجي احطه بال right والفراغ، يعني الثاني، المساحه بين الثاني، بين الاضلاع، ضلع اول، الضلع الثاني والثالث، بين الضلع الثاني والثالث، هذا يصيحوله second intercostal space. زين، اذا كان بجهه اليمنى، باليمنى احطه على الجهه اليمنى، الصدر المريض اليمنى احط السماعه. ايش راح اسمع هنا؟ اذا احطها بالفراغ الثاني بين الاضلاع، اللي هو بين الضلع الثاني والثالث على الجهه اليمين بال medial end، يعني ال medial end لل sternum ويا ال sternum، اسمع aortic valve الصوت هناك. تعالوا خلينا ناخذ هذا الملخص. Heart sound، عندي mitral، aortic و tricuspid و pulmonary valve، هذين ال valve ات. شوف ال mitral، بين من mitral؟ بين ال left atrium وال left ventricle. Tricuspid بين ال right atrium وال right ventricle. زين، هذا ال mitral بين ال left atrium وال left ventricle. زين، عندي الايورتا، بين من ال aortic؟ الايورتا يكون بين من؟ بين ال left ventricle وال aorta، الشريان الابهر. زين، بين ال left ventricle وال aorta. ليش؟ لان هو خلال تقلص البطين الايسر راح ينضغط الدم المؤكسج خلال الايورتا ويروح بال systemic circulation. زين، ال pulmonary valve تكون بين ال right ventricles وال pulmonary artery. زين، اريد اسمع الاصوات، mitral valve ال mitral valve وين اسمع بشكل افضل؟ بال cardiac apex بهاي المنطقه. هذا اذا موقع ال mitral valve هنا، انا احطه جوا الحلمه، ال nipple، على الجهه اليسرى. زين، تقريبا هو وين صاير؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، بال fifth intercostal space تقريبا موقعه. Okay، او تحت الضلع السادس، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، تحت الضلع السادس mitral valve، يعني هو موقع ال apex هنا، cardiac apex. اسمع صوت ال mitral valve. اريد اسمع صوت ال tricuspid valve، الصمام ال tricuspid اللي راح يكون بين ال right وال atrium وال right ventricles. اسمعه بشكل افضل بال left half of the lower end of body of sternum. زين، هذا موقع. اذا اريد اسمع صوت ال tricuspid valve، انه وين احطه؟ هاي ال lower end بال left half، الجهة اليسرى، النصف الايسر من الصدر، ال lower end of body of sternum. وين ال sternum؟ هذا ال sternum، هذا عظمة ال sternum. الجهة اليسرى الها، ال left half، ال lower end of body of sternum، راح اسمع صوت ال tricuspid valve. هذا المكان بالتحديد. اريد اسمع صوت ال aortic valve او pulmonary valve. تعال، pulmonary valve، pulmonary valve موجود وين؟ بال medial end. اثنين بال medial end، هي وال aortic valve، لكن الفرق انه ال pulmonary valve اسمع بال second left intercostal space، لكن ال aortic valve اسمع بال second right intercostal space. انت سويها، تخيلها ببالك انه ال aortic valve هو يفصلني بين ال aorta وال aortic وال left ventricles، يعني موجودات هذين بالجهه اليسرى. انت اعكسها، سويها يمنى و intercostal space، هيك فرضها ان اثنين باليسرى، اعكسها سويها باليمنى حتى تسمع صوت ياهو؟ Aortic valve. عكس ال pulmonary valve. Pulmonary valve اذا اريد اسمع وين؟ بال medial end لل second left intercostal space. هذا ال intercostal space اللي هو بين الضلع الثاني والثالث، وبال medial end، هاي جهة ال medial end، يعني قريب كلش لل sternum، ويكون بالجهة ال right. ايش راح اسمع بجهة ال right؟ اسمع ال aortic valve. بجهة ال left مال المريض اسمع ال pulmonary valve. بال left intercostal space اسمع هنا ال pulmonary valve، بال right intercostal space، ال second intercostal space، اسمع ال aortic valve. شوية مزعجات بس يراد انهم حفظ وتركيز. ملاحظة: ال heart is filled in diastole. طبعا بال diastole القلب راح يمتلي بالدم. ليش؟ راح يرتخن البطينين وينفتح عندي ال mitral وال tricuspid valve. لكن بال systole انه ال heart يقوم يضخ للدم، انه راح ينسدن عندي ال mitral وال tricuspid valve ويفتح عندي ياهو؟ ال aorta وال pulmonary valve. First heart sound، second heart sound. مثل ما قلنا انه هي هاي الملزمه تقريبا هو جايبها، هذا الملخص مسوي من الملزمه المستنصريه. احنا اعتمادنا على ال heart sound اللي هي هاي heart sound 2023، الدكتور اللي منزلها، بس احنا راح ناخذ شويه من عندها حتى نفتهم اكثر. انه قلنا ال S1 ناتج من انسداد يا صمامات؟ Closure mitral وال tricuspid valve. هذا اهم شيء، يعني راح ينسد عندي ال mitral وال tricuspid valve، صار عندي S1. زين، اذا لقينا increase، متى يزداد ال S1؟ Increase بحالتين: tachycardia، ال position هو يقول لك tachycardia، وبحالة ال mitral stenosis، MS. زين، اذا قل بحالة MR اللي هو mitral regurgitation. هذين ثلاث نقاط والتعريف اخذناه. اذا اضافيات من ملزمة المستنصرية، انه يقول لك low، صوته بطيء و slightly prolonged 0.15 ثانية، heard using the diaphragm of the stethoscope. هو ال lub، احنا مو عندنا lub dub lub dub صوت، هو راح اسمعه بصوت lub. Okay، at the start of ventricular systole، بال systole، at the start of ventricular systole، بداية التقلص مال ventricle، يعني يقوم يريد يضخ الدم خلال الايورتا والهذا. فال mitral stenosis هي من ضمن هذا المسار، يعني MR اسمر اذا قل صوته. المهم. اما ال second heart sound تعريفه شنو؟ انسداد وين؟ بال aortic وال pulmonary valve، يزداد بحالتين ويقل بحالتين. قلنا اذا يزداد بحالتين اللي هو ال systemic hypertensive وال pulmonary hypertensive او tension، ويقل بحالتين اللي هو AS ومو AS و PS، اللي هو aortic stenosis و pulmonary stenosis. متى هذا يحدث؟ يحدث after the end of ventricular systole، بنهاية ال ventricular systole، والصوت اللي اسمه dub. الوقت يستغرق 0.12 ثانية و high pitched. الثالث قلنا انه الدم، زيادة تدفق الدم خلال ال mitral و tricuspid valve. وين تعريفه بالله؟ increase flow of blood across mitral و tricuspid valve، هذا التعريف مالته. هنا اضافيات ضايفين انه 1 ثانية low pitched، اسمعه، احط ال bell of the stethoscope دا، اسمعه بصوت دا، heard just after S2، بعد ال S2 اسمع S3. physiological as in athletes، pregnancy، fever. هاي الحالات اذا فسلجيا ينسمع صوت ال S3. pathological بال older adults and elderly with heart disease، and S3 often means heart failure. اذا S3 يعني غالبا اذا سمعت ال S3 بصوت الدا، هذا الشخص عنده heart failure اذا كان pathology. اذا كانت مثلا مرأة حامل او شخص عنده حمى او athletes، هذا بشكل طبيعي اسمع صوت ال S3. اما الشيء مو طبيعي هو ال pathological بالناس الكبار بالعمر، زين، ولا عندهم امراض بالقلب. الصوت الرابع اللي هو التقلص ال atrium ضد ال non distensible ventricles، هذا تعريفه. زين، soft low pitched، اسمع، احط ال bell of the stethoscope، صوت بلا، زين، صوت بلا، الصوت مالته نسمع increased by systemic or pulmonary hypertension. اسمع قبل ال S1، قبل ال S1، ال S1 يعني بعد ما صار، يعني ما انسدن عندي ال mitral وال tricuspid valve، يعني قبله ما ينسدن اسمع صوت بلا اللي هو S4. هذا دائما يكون pathological و caused by decreased ventricular compliance، تسبب نتيجة نقصان بالمطاوعة ال ventricles، ventricular compliance، مثل hypertensive heart failure، aortic stenosis، ventricular ischemia. تعريف ال murmur هي أصوات موسيقية عالية أو واطئة نتيجة turbulent blood flow in the heart، سولفناها بالسابق. murmur انتجه يا اما عندي يا اما صمام غير طبيعي وحجم دم طبيعي، او العكس، يعني يكون صمام طبيعي وحجم دم غير طبيعي. يا اما normal volume of blood، حجم دم طبيعي، صمام غير طبيعي، يمشي خلال صمام غير طبيعي، او العكس، انه عندي حجم الدم عالي لكن الصمام يكون طبيعي. وهاي الملزمة احتمال ان اكثر شيء يكون على هاي الملزمة، زين، هي 19 slide. هاي الملزمة اذا تريد تاخذون من عندها، اذا تريد توسع اكثر معلوماتك، هذا المقارنات، وهاي الصورة مهمة كلش حتى تحفظك بمن مواقع سماعك للصوت مال mitral valve و tricuspid valve وال aortic valve. aortic valve احفظها على اليمين، pulmonary valve على اليسرى، يسرى pulmonary valve، aortic valve على اليمين، بس هذا نقارن بيناتهم. okay، هسه هنا ننهي المحاضرة، اتمنى استفاديت.